history of inhalation or shocking must be specially be thought by the clinician. لازم تسأل. أي طفل جالك عنده كحة مزمنة، عنده التهاب رئوي ومش عايز يخف، عنده تزيئة في صدره على ناحية واحدة، لازم تقعد تسأل وتفعص في الهيستوري. الواد ده شنق منك يا ماما، كان مرة قاعد بياكل فول سوداني، بياكل لب، بياكل بيلعب، حصل له شنقة فجأة. كتير جدا بتلاقي الهيستوري ده موجود، لكن برضه مش شرط. وبعدين الحكاية دي ممكن تكون حصلت ساعات كتير جدا، الواحد كحة بقالها شهور مش عايزة تخف، تلاقي الحكايه دي حصلت من ايام او من اسابيع، حتى ايفن شهور قبل البرزنتيشن اند سيمبتومز. دايما تفكر في الفورين بودي انهاليشن، برضو في الكرونيك ان ريزولفد كوف والريكارنت نيمونيا. نقطة مهمة جدا، نورمال انورمال ريسبيراتوري اكزامينيشن اور انورمال تشيست اكس راي does not exclude an inhaled foreign body. بص على